والنار حليت عيني وانا وسط حيوط هاد المدينه. وطول هاد المده كنت مقتنع باللي الفوضى اللي في عقلي من هاد المدينه، ولكن بعدت وصدع لي في راسي عمرو ما حبس. في وسط هاد العاصفه كان عندي نور سميتو هوم. هو كنت ديما كنسمع صوت خافت في عقلي تيقنعني بلي في الوحدانية كاينة القوة. قنعني الصوت بلي الفوضى من كثرة اللخط والهضرة دهم. بداو تيمشيو واحد ورا التاني، ومن حدهم تيغبروا بلاصتهم كتبقى مظلمة وباردة في حياتي. تتلفت في الظلام والدم والندام، الفرحة، البكية، الغضب. كنحس براسي عافية كبيرة شعارها صوتي وحرقاتني قبل كل شيء. وسط هذا الانهيار لقيته مع كل كلمة، كل حرف، كل فكرة. كان صوتي كيخفى حتى والله صعيب نسمع. من بعد ما حياته كاملة كان متحكم في حياتي، حسيت براسي أول مرة كنفكر بوحدي. بسبب تصفيقهم اللي بسببهم ولا الفن ديالي معنا. ممكن مسقطش تقرا كتابي، ولكن باش تفهم تكفيك ورقه.